السلام عليكم، مرحبا بكم في الصفحة ديالكم assurance banque بالدارجه. Garantie vol، ضمانه السرقه. هاد الضمانة كتعطينا حماية ضد اختفاء السيارة او تدهور الحالة ديالها نتيجة السرقة او محاولة السرقه، وهادشي كله في حدود واحد السقف ديال التامين اللي كيتم التحديد ديالو في عقد التامين، اللي كيمثل اما القيمة السوقية ديال الطوموبيل او القيمة او الثمن اللي صرحتي به انت في الاول. الطوموبيل ديالك تسرقات، في هذه الحالات كاع ما كيعوضوك. اولا، الا خوك سرق ليك الطوموبيل ولا شي واحد في العائلة ديالك ولا شي واحد قريب ساكن معاك في العمارة سرق ليك الطوموبيل، assurance كاع ما كتعوض. جوج، الا خليتي طوموبيلتك لشي واحد يقضي بها شي غرض وسرقها ليك، ولا كريتيها وسرقوها ليك، assurance كاع ما كتعوضك. ثالثا، الا نسيتي طوموبيلتك محلولة ولا البيبان ولا الزاج بيبان محلول ولا نسيتي السوارت داخل السيارة وتسرقات، assurance كاع ما كتعوضك، الا في حاله هاد السارق عطاك العصا مزيان وعنفك تحت تهديد وخدا لك السوارت وسرق السياره. شركات التامين زادوا بعض الضمانات التكميليه لضمانه سرقه السياره، مثلا ضمانه سرقه جهاز الراديو ولا ضمانه سرقه المرايات، les rétroviseurs، وكذلك الى مشات ليك الامتعة والاغراض ديالك من داخل السياره. واحد السيد شرا طوموبيل ب 14 مليون مستعمله، كتبان بحال جديده، دار ليها assurance. بقى حاضي واحد الشفار سارق السيارات وسرق ليه السيارة ديالو اللي ما دوزات عنده حتى شهر. مع الاسف كان داير غير التامين العادي او الاجباري فقط، ما دايرش حتى ضمانه اختياريه، يعني ما كانش داير تامين على السرقه. شاري طوموبيل ب 14 مليون وما دايرش ضمانه السرقه. الثمن ديال هاد الضمانة كيختلف من شركة تامين لشركة وعلى حساب القيمة ديال السياره. ملي دير هاد الضمانة ضروري تسول على الشروط العامة اللي خاصة بها، حيت تقدر تختلف من شركة تامين لشركه. عجبك الفيديو ما تنساش دير j'aime، تعليق و partage. السلام عليكم.